السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ وياكم عبد الله من قناة عبد الله ومصطفى جي. اليوم جايب لكم حلقة جديدة من سلسلة شو اسمه حرب البيض. وعارف انا قلت بعد ما راح انزل، بس بالحلقة السابقة ما راح اقول ما راح انزل، كتبت بالوصف حلقة واحدة راح انزل. وهسه ارجع اطب للباب وارجع لكم. أحب شغلة بسلسلة عبد الله مصطفى جي بنيتها، ردت انزلها بس ما يتنزل، ما يتحمل أكثر من 15 دقيقة، إذا أكثر دقيقة بعد ما ينزل. بس كذا اتأخرت فيه 20 دقيقة، بعد ما يبغى يصوت الشبكة هسه واكو هو الشبكة هيك يصير بيه الشحن ما عندي. لا، راح اخلص الثانيتين، يمكن ثانيتين ثانيتين. شنو انا ما دام اخلص الثانيتين. لا، مو هذا وياي. وخر انت، وخر من يمي، وخر بخيل. هذا ما يطيل احد. هذا اسمه، وخر وخر، كلب كلب، وخر. ما اعرف انت منو، وخر من يمي. Yep، راح اشتري chest plate. هذا اشتري واخره من يمي، بس يحتاج اسوي لي سيف و pickaxe ولحم وطابوق. ها هي وقف، ولحم وطابوق بهذا. يا team احنا red، team red. و Clash Royale وصلت المرحلة الثامنة. Yes، وصلت المرحلة الثامنة، بس انزل العب هذه المرحلة الثامنة. بعد ما نزلت عليها هواي، بقيت اوصل لها، اوصل ارجع، اوصل ارجع، اوصل ارجع، تخبلت بعد. و yep، وصلت لها بالاخير. كؤوسية 2411، وتعرفون المرحلة الثامنة ايش قد يريد. Yep، وصل عندي طاقة اشتري هذا stone. Yep، هو اخذت. اريد اني جيب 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 جيب، اخذت. وش قد حتى يصير بكوك stone. Yep، احضر نفسي وارجع لكم. رجعت حضرت. Yep، راح ابدأ اهجم. الخنفشاري يابا الحدث. قولوا لي من بده يطلع من انتوا كلكم تعرفون اشتراك، يا زر الزر الاحمر دوس عليه ويصير ابيض. لا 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 لا، خرب خرب، انه وقعوني. احضر نفسي من جديد وارجع لكم. رجعت. وقف، هاي لميت 3 ونص. اخي يسوي لي chest، يسوي لي chest plate. هذا iron احسن. Yep، سويت، حضرت نفسي. وي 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 وي، انا اكو واخر باب، انا اكو مات. خلصوا الطريق، خلصوه، احسن طريق بالعالم. يا اخي سوي واحد لاخ مثله، مو يقتلني همين هذا القندرس. واخوي هسه قاعد بصفي، تعرفون انتو. Yep، اوقف، عدل الطريقة انت، عدل عدل، يلا انزل. انزل جوا ارجع باللافا. تعال ويلا انزل من هنا على كيف نزل. احترقت المية الغالية المطية. بس انا جوا مات. نقدر نكسر قنبلة نفجر البيت كله. صدق انا ما عندي اشياء redstone ية اصلا. ما اعرف كل شيء عن ال redstone، ما اعرف اسوي هيك، ما اعرف اسوي عن ال redstone. ما الله يطيح حظك يا redstone. اسوي مكان حتى لا احترق. ايه طلع. iron منك iron. يا iron، هذا iron. قصدي gold. تقولي iron طلع لك. gold. اخذها، ما اخذها. بو همي خلي اسوي لي يمه. green. green days اكون شو علي اني بال green؟ ما وقف اوقف شوي وارجع. رجعت يم خصم ستيف وين عليه يا هو شنو هذا؟ خصم ستيف وفلشني ودمرني وقندرتي. غير نزل لي هو دروع diamond، نزل لي surprise motherfucker. غير يجي نزل لي surprise motherfucker، قتل قتل مباشرة. شو خلي اخذ كيف بعد. والله احسن طريقة يمكن. اوقف شوي فيديو وارجع. اليوم كله تقطيع ما شاء الله. رجعت. Yep، بس شو اسوي قبل؟ مني. يبغى طابوقتين هذه ماكو. آسف على مود هذا هو التليفون ما بيشحن. شو اسوي حتى اصعد فوق؟ انا بسوي اتذكر. بس زين والله راح نبلش قريب، لكن لك وقف ليش؟ شيل كسرت الهدايا. ما عندك. وخر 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 ستيف، وخر ستيف قدام زومبي. فزنا! Yes yes. GG. ها ها هاي فزنا بال game هذا. بس هسه شوية تقطيعات على مود الشحن. وصلنا لنهاية الحلقة. Yep، وصلنا لنهاية الحلقة. لا تنسون ال like والاشتراك ومع السلامة. وقناة نون صديقي بالوصف، بس مو رابطة اسمها بالبداية. مع السلامة.